يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. اليوم تفصال باب قاصه، مو باب قاصه، فرد شيء تحفة فنيه. عندنا اختلاف مواصفات الباب كلها. عندنا الوجه مالته صار عندنا 10 سنتيم، والعرض الچرچوبه 33 سنتيم، وعندنا ارتفاع الچرچوبه 3 امتار، وعندنا عرض الباب متر و51. كل القياسات اعطيكم اياها حبايه حبايه. وعندنا هنا صار الربع سراقي دفن منتين من عندهن. وعندنا هذا الطلاقه صارت عندنا الارتفاع اليد مالتها متر و51، وعندنا كيلونات منفصله، وعندنا كيلون امان، وعندنا مطرقه وسفيفه. مواصفات الباب، النظافة ما تسولف. هاي بقت راح تتنظف وتلف نايلون. الثقوب مالت التثبيت مالت الشويات ايضا نزلت لكم المعلومه. القياسات صارت عندكم، وتوقعوا لي السعر مالته. تعرفون الاسعار مالتي كلها جوا السوق، ومواصفات مالتي full. كتبوا لي السعر مالته بالتعليقات، والسعر صح.